جات لك الفرصه انك تبقي راجل لمده يوم واحد، هتعملي ايه؟ هولع في البنات يعني بجد حاجه صعبه جدا البنات. ليه حاجه صعبه ازاي؟ مش يعني هتولعي فيهم يعني في ليه؟ بنات فظيعه جدا يعني والله مش قادره اقول لك عليهم. بس هو ده اللي طول اليوم هتعملي تقعدي تولعي في البنات بس؟ وعايزه اشوف الواد بتعمل ايه. يعني بتعمل ايه بقى؟ يعني مش عارفه والله. اروح اقعد مع اصحاب اخواتي مع اصحابك وكده والعب كوره وكده يعني. لعب الكوره. اه ايه تاني؟ ده طول ال 24 ساعه؟ طول 24 ولا لعب ساعه. الكوره ممكن يبقى ساعه انا ساعه؟ ممكن ارجع يعني مثلا في حدود الساعه 4 الفجر كده يعني من حياتي اخش الكافيه وكده يعني. او شيشه وكده ولا؟ مش قوي ممكن ممكن تجربي يعني. ممكن اجرب ممكن انا هبقى ولد بقى براحتي. جات لك الفرصه انك تبقي راجل لمده 24 ساعه يوم واحد، هتعملي فيهم ايه؟ اعمل فيهم ايه ولا اعمل ايه؟ هتعملي ايه لو انت راجل لمده يوم واحد؟ اخرج بره براحتي.